هلا ويا مرحبا مصامل، منور المحل. المحل منور بذهبانه. الله يسلمك. ما قلتي لي وش رايك في الطقم حقك؟ اي طقم اللي شراب مصامل؟ انا مختاره بنفسي ونعرف انه ذوقك فخم. يا ربي لك الحمد، ذوقي فخم من عرفت الدنيا. بس انت متاكد انه ابو صامل؟ انا ما اعرف الا ابو صامل واحد. ابو صامل مال الثاني مر، والله ما ادري شان هو الطقم اللي تقوله. انا عندك استوانه شوز. هو وش الطقم اللي يقصده؟ الله لا يخلينا من ابو صامل، خبرني. احب الذهب واعشقه، شكله مسوي لي مفاجاه. يا حظك بابو صامل، ما هو مثل نجر بلاني الله فيه، حتى باكسسوار ما يذكرني. ايه بسم الله علي، ما انت يا واضحه بتذكر. يلا ما كل الريجي مثل ابو صامل، ولا كل الحري مثل ام صامل. يك الحين ابو صامل انت رجال عارفه، ولا خفاك شيء. اي بالله عارفه هو مقطع حق. انا ومحماس اختلفنا البارح، ولا باك تفصل بيننا؟ فيها حقوق ولا بغير هروج؟ لا والله يا ابو صامل تبى الصحيح، ما غير هروج. اسمع اسمع، ذي مفصل بيننا. اعطوني علمكم اعطيكم علمي. اسمع يا ابو صامل، الحين في بعض الشيفان لا منها اخذ الثانيه ياخذها اجنبيه، هي فيها شيء في سلوم العرب ولا ما فيها شيء؟ لا والله، اللي بياخذ له ثانيه بالربع ولا اجنبيه، لا بالله ما فيها شيء وسهلات. هماني معلمكم. اصبر اصبر يا رجال، الرجال يقصد له اجنبيه. اجنبيه؟ اوه، يعني ما هي سعوديه؟ ايه يا رجال. والله الصحيح الواحد اللي بغى ياخذ الثانيه بالربع ولا اللي حوله، همها أرملة ولا مطلقة ولا حرمة ما بعد عرست. عز الله أنك صدقت، أخبر لي حري من ربعنا زين وأخلاق ودين، لو يتقدم لهن مثلك وشرواك فرحم به. نجر أرسل. والله يظل آخر أيامك تبى تصير خطابة. أنا أمس كنا سمنتي فرحانة في الهدية. أبسي حرمها، أنا اليوم مفطرة مع أبو صامل وبتقاهوية ومتغدية، ما جاب لي طاري. يمكن فيه مناسبة أنتي ناسيتها، هو يبي يقدم الهدية وقتها. لا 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 لا، ما ظنت هي واضحة. هو دور الشهرين جايب لي هدية عيد زواجي، ودور الشهر جايب لي هدية عيد ميلادي. الهدية هذه شو مناسبتها؟ أنتي ظنس في عيد للزوجات؟ والله ما أدري، مرة الله يكثرها من عياط. آني كان في عيد للزوجات علمينا بنشب النجر. أنت تحسبين نجر مثل أبو صامل؟ لا والله ما مثله، أبو صامل يهدي سب مناسبة وهبدو، وأنا حتى في مناسبة ما يعاين فيني نجر. الله يسلم كف من جاب لي كف، كف ذهب معه غوايش وسلساء، اليا دخل سوق الذهب وانطنخ، ضف غلط قوم لتصفي لي الباء، هو شف قلبي كان لي في العرب شف، ويعنك أبو صامل ما هبي رجع. لا والله ما هبي رجع، مير الله يهنيس.